الحين انا بتكلم عن هذا الفيديو، الاستاذ امين قاعد باليخت مبسوط، وهذا ما عندنا مشكله معه، قاعد ما احنا ما عندنا مشكله لا مع مواطن ولا مع وافد، المهم انه يمشي على قوانين البلد نحطه على راسنا، لكن ان الرجل يفتح بهذه الرهات البارد ويقط المقطع بالبحر وهو مبتسم سعيد. ليش ما في قانون حق البيئه؟ هيئه البيئه وينك؟ اشوف يعني في قانون ما انتم حاطينه قانون. اشوف الكويتي اللي قط كنا نكسه دفعتوه 10,000 دينار، وهذا كونه كوافد. يعني لمتى الفيديو ماله اللي قاعد يهدد انه ما ادري منو بيطق، يقول له تعال بوكسك منو؟ نفسي اعرف شيوخ في الكويت يختلفون مع حدا ما يقدر يسويها اللي هي الاردن. اشوف ليش ما يطلعون برا يطبقون القانون صح. نفسي اعرف هيئه البيئه رجل